السلامة تشيرات، كي راكم دايرين؟ راكم غاية؟ الحمد لله. قبل ما نبداو حباباتي وخياتي، ما تنساوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. امي مخيتي حبيبتي، يا البارده ها ها الباويه ها، ادخلي عند مي مخيتك، ادخلي ديري لها abonner، فعلي الجرس، ها هي باش نوصلك كل شيء حامي لفلف وكل شيء جديد وكل شيء ساهل ماهل. هكا بوك هكا باك يا بنيتي خيتي، ما نبغيش نقعدك في الكوزينة وكم راكي ما كيفي وعندك الوليدات وتولي ريفيك ريحه البصل وريحه الثوم بوركابي يدير هاك بالخف يكره. بلا ما نقول لك بيناتنا، هذه تقعد غير بيناتنا. جبت لك السلاطه تاع روز يا ما خيتيها، ديريها واستبنيها هيا ورجعي لي بالخبر، هيا وطلبي لي غير بالخير. جبت لكم سلاطه تاع روز مع الخضرة، راني نقول لك صوتي ما خيتيها، ديريها ورحمي عليا. بلا ما نقول لك جيبي لي هنايا الروز المفور، ها يا حبيبه خيتي، هيا وجيبي لي هنايا وديريه لي مع فتاة زيت والماء والملح، وخليه لي يغلى في الماء، وما تكتريليش الماء تيولي بوبوب. ايوا كيما حنا نقولوا قد كاس تاع ماء، قصد كاس تاع روز ديري قد زوج كيسان تاع ماء. ها يا بيبه خيتي، هيا وهنايا جيبي لي حبيبات بطاطا قد زوج هكا ولا ثلاثة، يكونوا moyen صغار شوية، قطعيهم لي كاروات كاروات. حبيبات زروديه قطعيهم لي كاروات كاروات. هيا وهنا البيزيلاء هي الجلبان حبيبتي، شوية لغة عربية شوية français شوية عارفه بلا ما نقول لك. هي شوية جلبان وشوية لوبيا الماشطون ديك الخضرة، ما تخليها ليش هكا عواد عواد كي السفافيد. الحبة قطعيها لي على زوج ولا على ثلاثة هكا، قطعيهم لي ديريهم لي غير صغار صغار. هاي امي مخيتي، وجيبي لي القدرة والكسكاس، ديري لي الاولى الحاجة الاولى اللي تفور هي الزروديه والجلبان واللوبيا الخضراء، ديريهم لي تفوروا هما الاولين. مين قريب يدخلهم الطياب عادة ديري البطاطا تزيد تكمل الطياب معاهم، كي عارفه بلا ما نقولك حبيبتي، انا عارفه كطيري من المقله. هيا ومين هنايا الروز تاعك يطيب يولي على حبه وحده ماشي مرغدن وكل شيء، روحي صفيه لي في الصفايه وطلقي لي عليه الماء البارد باش ما يزيدش يكمل la cuisson، ما يزيدش يكمل الطياب، وخليه لي يقطر. هنايا حبيبه خيتي مين درنا البطاطا تاني زادت كملت الطياب معاها، ديريها الخضروات هادو خليهم يبردوا، ما طيبيهمش وهما حاميين، خاطش صاي يتكلزوا يولي روينه، وحنا ماناش باغيين نروينا في الكوزينة كي عارفه. ها يا حبيبه خيتي من يبردوا تماما وروحي اقليهم لي في المقله، ماذا بيك حبيبه خيتي المقله ما تلصقش. ها يقليهم لي مع فتاة السنة تاع الثوم. هنا شوفي هاد الوصفة اللي تبغي الثوم وتبغي الكمون والملح، ها يقليهم لي غاية غاية، شحريهم لي صوتيهم لي bien comme il faut، اللي قال تتسطاي من راسك. هيا امي مخيتي وجيبي لي هنايا فتاة مايونيز، مي تكملي خلطيها لي مع الروز مع فتاة مايونيز، كي عارفه بلا ما نقول لك ما نحكي لكش. ماكله شابه بنينه ساهله، راني نقول لك في 5 دقائق، والبنه ما عندي ما نقول لك. des fois نكرههم السلاطه. المهم نتمنى هذه الوصفة تكون عجباتك ونالت اعجابك. هيا ونقول حبيبه خيتي سيها ورجعي لي بالخبر، هيا كتبي لي في les commentaires. هيا نقول حبيبه خيتي بالسلامة، تهلي في روحك وحرزي ما تكحليش، كحلي كحليه.